السلام عليكم اخواتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير صحه لاباس؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. المهم في هذا الفيديو ان شاء الله غندير لكم كلاص بالنكهه ديال الكراميل. المهم ديك الساعه نتوما غادي تنكهوا باش ما بغيتو ان شاء الله. المهم هنا في المقادير درت هنا نص لتر ديال الحليب. هذا نص لتر ديال الحليب كبيتو هنايا، يكون بارد مزيان. وغادي نزيد ليه واحد الساشي ديال بودره الكلاص. استعملت هذا الكلاص هذا المهم بالنكهه الفاني كيف كتلاحظوا معايا. غادي نطربوا مزيان البنات، وديك الساعه عاد نزيدوا العناصر الاخرى. بسم الله. هانتوما البنات بعد ما طربتو شويه كيف كتلاحظوا معايا راه باقي جاري، مازال ما شد فراسو مزيان. المهم كنطلعوا غير شويه. ديك الساعه باش نزيدوا هاد العناصر الاخرى غادي نضيف 2 معالق كبار ديال الحليب غبره، وغادي نضيفوا 2 معالق كبار ديال نيسلي كراميل. صافي، وغادي نكملوا في الطراب. صافي البنات، هو كيف كتلاحظوا هذا الكلاص كيف كيجي، راه كيجي شويه كيزعزع شويه كيف كتلاحظوا معايا، ما كيكونش جامد بزاف. يمكن نطلبوه حتى يولي بحال هذا الشكل هكا، بحال شكل كريمه. دابا غادي نزيدوا واحد دانيت كراميل. وغادي نطلبوا عاوتاني مزيان حتى يشد ليا راسو غير شويه، غير يندمج هاد العناصر مزيان. وديك الساعه نتلاقى معكم ان شاء الله. هو البنات، هو الكلاص ديالنا كيف كيجي بحال شكل لاموس بحال هكا. صافي، غادي ناخذ المول. المهم تستعملوا اي مول بغيتو. انا غادي ناخذ هذا الدائري، لبست ليه هذا السلوفان، وغادي نصبو فيه الكلاص ديالنا. كنقادو بحال هذا الشكل هكا باش يتقاد لينا مزيان، ما يكونش فيه داك الهواء من الداخل. صافي، وكنقادو من الفوق. هو البنات صافي قديته مزيان. دابا غادي نغطيه بالسلوفان مزيان من الفوق، ضروري تغطى مزيان باش ما يدخلش ليه شي ريحه هكا من المجمد. المهم كندخلو المجمد تقريبا واحد 6 السوايع، ولا نخليوه ليله كامله ان شاء الله. وديك الساعه نقدمو ان شاء الله، وغادي نوري لكم ان شاء الله بعد ما غادي يوجد باش نزوقوه. بالنسبه للبنات الدانيت كراميل راه يمكن لكم تنسموه باش ما بغيتو. وبالنسبه للنيسلي كراميل حتى هو يمكن ديروا غير نيسلي عادي، الا ما متوفرش بلا ما ديروه، غير هو كيعطيه واحد التعليكه للكلاص كيجي زوين. هذا ما كان البنات. دابا غادي نغطيه مزيان انايا، وغادي نديروه في المجمد. ديك الساعه ملي غيوجد ان شاء الله راه غادي نقدموه معكم ان شاء الله في الطبق التقديم. وبالنسبه للبنات الا بغيتو ديروا هذاك البسكويت ديال اوريو ديروه من الوسط كتقطعوه،
وديروه من الوسط. ملي كديروا الكلاص في الطبقه الاولى كديروا الاوريو وديروا الكلاص من الفوق ديالو باش يتغطى، ولا كتخلطوه معاه. المهم بالنسبه ديك الطريقه راه غادي نحط لكم الصوره ديالو غادي في الاخر ديال الفيديو باش تشوفوا الشكل ديالو ملي درنا ليه الاوريو. هذا خليته عادي، هذا خليته غير عادي حتى يجمد ديك الساعه، وديك الساعه غادي نزوقو ان شاء الله. صافي دابا غادي نديرو في المجمد ونتلاقاو ان شاء الله باش نزينوه وقت ما غادي يوجد. غادي ناخذ باقي السلوفان نديروه من الفوق، ضروري يتغطى مزيان. صافي البنات دابا غادي نخليكم هنايا حتى يوجد لينا ان شاء الله ويجمد ونتلاقاو. بالنسبه للبنات ها هو الكلاص ديالنا كيف كتلاحظوا معايا، كنتمنى يبان لكم مزيان. صافي كنحيدوا ليه داك المول ديالو ونزولوا داك السلوفان ديالو، حيدوه كامل. كنتمنى ان شاء الله تجربوه ويعجبكم. كيتحضر بسرعه ما كياخذش الوقت. دابا انا خديت بسكوي اوريو كنزين به من الفوق. هانتوما كيف كتلاحظوا البنات، بعد ما زينت بالاوريو دابا غادي نزين بالسيجار كيف كتلاحظوا معايا. المهم البنات نتوما تزينوا باش ما بغيتو. دابا البنات كنزوق بقطعه الشوكولا اللي متوفره عندكم، اللي بغيتو كتزوقوا به، اللي متوفر عندكم في الدار. بعد ما كملت البنات التزيين ديال الكلاص كيف ما لاحظتوا معايا، خديت صوص كراميل كنزين بيه على شكل خطوط. راه هاد الصوص عندي في القناه، عندي في الفيديو واحد الفيديو خاص بصوص كراميل، كنتمنى تدخلوا ليه وتشوفوه، راه كيجي زوين. راه من داك الفيديو انا عندي هاد الصوص ديما كيبقى عندي في الثلاجه، كيبقى مده طويله، راه كيجي رائع. ويمكن لكم تزينوا باش ما بغيتو اللي متوفر عندكم في الدار. ها هو الكلاص ديالنا البنات كيجي بحال هذا الشكل هكا. كنتمنى ينال الاعجاب ديالكم وتجربوه لوليداتكم في هذا الصهد هذا. هذا مكان البنات، كنتمنى الطريقه ديالو تكون خفيفه ظريفه على قلوبكم ان شاء الله، وتجربوه ويكون سهل لكم ان شاء الله. ما تنساوش ليا لي لايك البنات، كنتمنى تبارطاجيو الفيديو وتشتركوا مع الاصدقاء والاحباب. هذا مكان البنات، كنتمنى نكون خفيفه ظريفه على قلوبكم. هذا نفس الكلاصه البنات بالقطع ديال اوريو.